كيف حالك يا حلوة؟ الحمد لله. ايش اخبارك؟ الحمد لله. ايش بتساوي؟ ايه؟ ايش بتعملي قاعدة؟ ترسمي؟ ايش هذه الرسمة؟ بيت؟ وين ساكنة انت؟ لا انتوا وين ساكنين بالضبط؟ غزة شرق نتسارية. بيتكم انقصف ولا رايد؟ انقصف كله. شوف الرسمة، شوف فرجيني اياها. والله حلوة. يعطيك العافية حبيبتي. ايش بدنا نقول على ايش اسمك؟ زكية. ايه؟ زكية. زكية، احلى زكية. ايش بدنا نقول؟ بعوض الله. بعوض. خلص. بعوض. ان شاء الله الله بعوض. ان شاء الله يا حبيبي، ان شاء الله. وقتيش بدها تخلص الحرب؟ ان شاء الله بتخلص.